البارح صارت لي مشكلة. يا جماعة، بدلت بدلت، بردت الدنيا، بردت على الاخر. تفرجوا، شوفوا كنت نجمو تراو. شفتوا جبل هذايا؟ شفتوا كيش ولا كله ثلج؟ عندنا جبل هذايا، عندنا من الجهة هذايا جبل هذايا، يعني بالرسمي بردت. في الفان الداخل نحكي لكمش، عبارة في فريغو. مازلت ما بردتش، خاطر البرد صحيح يبدا في جوان، جويليا واوت، غادي تبدا باردة باردة. كان قاعد تقول فيش يحكي هذايا، جوان، جويليا واوت، صيف مش شتاء، لحظة بركة تنفسلك. أنا موجود توا في نيوزيلندا، بلاد في الجنوب متاع العالم، يعني لنا الفصول يتقلبوا، جوان، جويليا وأوت صيف في تونس، أما شتاء في نيوزيلندا. بطبيعتي أنا نكمل قبل، قالوا لي 17 أفريل، معناها جمعة أخرى نكمل الخدمة هذيا، باش نعاود نشد كاميون ورايا باش نمشي ندور l'île du Sud، باش نهزكم معايا بطبيعتي. تبعوني شو مع بعضنا، باش نعملوا دورة جزيرة الجنوب مع بعضنا، باش نعاود نكمل الخدمة اللي عندي. عندي جمعة شدها خدمة نلمد فلوس، ترى بعديك فلوس ما عادش يدخل يخرج برك. حاسيلو نحاول ندبر خدمة أخرى إن شاء الله. كاو يلا يا جماعة، اليوم مانيش وحدي. شوش خليولي؟ اوي اوي اوي، مشاو في سينتهم الأخرى، يعني وحدي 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 لنا، أما خليو وحدي الكلاب. على الأقل مانيش وحدي، شكون معاي؟ شو نخدمو؟ ها؟ هاي يزي انت، يجي هاي اطلع، هاي اطلع ترى. اي هاي يا عبد، مانيش نخدم، تصرف، تحب تقعد اقعد. باش نعاود نشد الخدمة كالعادة، قص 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 وكهو، بدكش نكمل. يا شباب، البارح صارت لي مشكلة. جيت باش نمشي ندوش في الدوش متاعي، الماء لقيتو chauffe-eau لقيتو مكسر، ما عادش يمشي. مش لقيتو مكسر، حسيلو تنرفزت عطيتو ضربة يا اخي تكسر. الدوشة هيا كيما تعرفوا normalement تحل الماء chauffe-eau يشعل. به البارح حسيلو هذايا ما عادش يمشي. البارح دوش بالماء بارد يسالش، ما طقس بدا يبرد مليح. اليوم ابو جولية لازمني نلقى حل، هذاك علاش حاولت نريقلو. هو اش فما؟ سهل، دبوزة الغاز، الماء يجي منا يسخن، غاز لا غاز، ماء سخون اللي يخرج والماء البارد اللي يدخل، وعندك هنا batterie صغيرة اللي تسخن. هذا مكسر، باش نحاول نحيه. فما chauffe-eau اخر اللي هو نتاع الكوجينة، اللي هو لنا جديد هذايا، نحاول نحيه، نحي ال branchement ات الكل ونحطو من غادي، خاطر برجولية البارح دوش بالماء بارد، برجولية بارد بارد، يعني باش نحاول نبدلهم وان شاء الله تمشي. نلقى matériel، normalement عندهم matériel لنا نلقاها بركة. ما لقيتش ال matériel الكل، ما لقيت pince à gaz هذايا vraiment تكفي. اول حاجه لازم نسكر الماء، الغاز نسكر من غادي، الماء normalement نسكر منه هكا، يسكر الماء الجهه هذيا الكل. الماء سكرته، سكر دبوزة الغاز. باش نحيهم الكل، و normalement كان هذايا ما حاجتيش حاجة اخرى. Keep me dancing till I'm dead. 'Cause I could run a mile like this. Head over heels, feels like this. The sun has got me on my track. I ain't never looking back. I ain't looking. Ain't looking. Ain't looking back. Ain't looking. Ain't looking. Ain't looking back. مريقل توا فرد فازة، اما بالاخر نحاول نشوف كان نجم نجيب بالظاهر تحرق. هذا رد بالي جدايد. Deep inside the depths of stone, voice will echo, need no phone. Ruled by the laws above, nature shows me, makes me taught. I could climb this mountain now, rise above the clouds and see. Oh, the force that kept me strong. Never did I mean no wrong. 'Cause I ain't looking, ain't looking, ain't looking back, ain't looking. اش تعمل؟ اهبط. على شوي papier مع 10 كي ناكل شوية فاكهة. Ain't looking back, ain't looking, yeah. Ain't looking, ain't looking back, ain't looking, ooh, ain't looking. حاول بالي خاطر عندي جودير تمسك هكا. Ooh, ain't looking back, ain't looking back. Normalement باهي، عندي مشكلة، جيب ربي تذكرت قبل ما نحل الماء خاطر تفرجوا. لنا شوفوا تاع الكوجينة كان لنا ماو عندنا لنا الماء يجي يدخل في ال chauffe-eau ويسخن، السبيرة متاع سخون، السبيرة متاع الماء بارد، وهذايا normalement تاع بلاصة ال chauffe-eau. Normalement فما القطعة هذايا تجي لنا في ال chauffe-eau. كان نحل الماء توا باش تفيض، جيب ربي تذكرت لازمني نلقى قطعة هكا نركب حسيلو هذوما زوز نركبهم مع بعضهم. ما عادش سبالة سخون سبالة بارد، زوز سبابل باردين، ما لازمني نلقى قطعة هذيا. قطعة هذيا كانت في ال chauffe-eau، يعني ال diamètre ماهوش كيف كيف. حلو نلقاو قطعة في ال diamètre الصحيح. تنلوج فما قطايع عندي منطيشين تنشوفو، ما كانش لازم يركب ال chauffe-eau هو ما يمشيش زين. Keep me dancing till I'm dead. 'Cause I could run a mile like this. Head over heels, feels like this. سمي هذيا اما كود. نلوج عن قطعة ياسر يحطوه يسار. الماء. فماش fuite. جونا باهي. شوف لنا. تسمع تكتيك، يعني لازم نحل الغاز. هوبا شنو في الغاز ما مراش، قاعد يسخن 32 23. الماء ماهوش قوي. منا قوة الماء، الحمد لله يا ربي. bon مش سخون برشا ما حالة. يعني مش قوي جملة. خير من بلاش. بلاصتو خايبة برشا، هواية بلاصتو خايبة. En tout cas c'est bon، اليوم باش ندوش بالماء سخون. اي وقت العشاء خليت لي شيء، خليت لي كروكيتات بركة. الأول الثاني الثالث دبرت له ذي. جري كليب هذوما ياسر، عرفت قداش يعطيوهم، يقول لهم ماكلة ما ياسر، كل مرة ياسر. بعد ايه حط لي ثلاثة باش نحط لك أربعة. عندهم كل واحد بلاصتو. شو اللي مبردوش خاطر في الليل برسمي تبرد. Normalement شي يجوني بلاصتي انا بعيدة شوية، ما تو كي يكملوا يجيو. بعدت على كل شيء، حطيت كاميونتي بعيدة خاطر ساعات فما شكون يجي. توا موجود وحدي معناها، ما ساعات فما شكون. مش على روحي توا كمل باش ندوش بالماء السخون. طقس اليوم تبارك الله، شتي باش توقف هكا وقيد نمشي نعمل pause تفرج هذايا، خاطر كل يوم فرد خدمة كليبسوات حتى يديا مشيو كيما اليمين كيما اليسار، اليسار اقل شوية. ما نحكي لكمش البارح شديت شتي شتي شتي، تفرجوا. خليت البوتات خليتهم قبل ما ندرجهم لنا كانوا محطوطين لبرا، اللي تعبيو بالماء، الدنيا مبلولة مبلولة، يعني اكيد لازمني ناخوها. بقاو كهو، بقاو لي اليوم نهار الاثنين، احنا نهار ثلاثة، بقاو لي نهارين بعد كان نكمل شد الثنية. جماعة تفرجوا الحالة بالله، اليوم اخر ساعة سي باش نكمل الخدمة، باش نمشي نتلهي بروحي. عندي توا 3 شهور، أكثر شوية من 3 شهور، 3 شهور نخدم لنا. واليوم اخر نهار. كهو قيد توا نعمل جمعة repos، ما عادش نخدم، لمت شوية فليسات، نمشي ندورو مع بعضنا. اما قبل ما نمشي باش نحضر حاجات خفاف، باش نطيب شوية قبل ما نمشي. البارح déjà مشيت قديت اللي لازمني نقد قبل ما نمشي، حاجات مهمين. عبيت الماء، فرغت الماء، قديت غسلت الحوايج المسخين، معناها اللي نجمت نعمل البارح عملته، خاطر اليوم عندي نهار الجمعة، السبت، الأحد ونهار الاثنين férié لنا، معناها ما يخدموش العباد وكل شيء مسكر. هذاك علاش حضرت ال trip اللي باش نعمل الكل، باش نمشي من البلاصة هذيا اللي هي كلايد باش نمشي لدندين، باش نهبط نعمل دوره كاملة ونعاود نطلع direction الشمال. اول حاجة توا باش نطيب، نحضر شوية ماكله هكا نبدا متهني ومرتاح في مخي. عندي دجاج، عندي لحم، باش نعمل مكرونه حمراء اللحم. دجاج نقص ونفوح ونخليه في الفريغو. نحاولوا ما نمشيوش مخر. ديقة ديقة، ما تبيعش نهزكم معايا. ça y est يا جماعة، باش نخلي ورايا البلاصة باش نمشي direction دوندين. رجولية باردة باردة. نعمل سرية خفيفة خاطر الطقس مازال باهي الصباح.